تحية للاخوة في اسبريس وهنا 24 على حضورهم معنا في القصر الكبير من اجل التغطية ديال الوقائع وديال فعاليات الوقفة التضامنيه التي نظمها فرع الجبهة المغربية لدعم فلسطين ومناهضه التطبيع. هذه الوقفة هذه اللي كتجي في سياق الدعم وفي سياق الابتهاج ايضا بالحدث البطولي العسكري اليوم السبت 7 اكتوبر. وحنا في الجبهة المغربية بهذه المناسبة كنأكدوا على الحق ديال الشعب الفلسطيني من اجل حقه، من اجل الدفاع على حقه في الوجود وبكافه الاشكال، سواء كانت كفاح مسلح او اشكال نضالية سلمية. وفي هذا السياق هذا لا بد من ان نطالب من الدولة المغربيه، لا يفوتنا ان نطالب من الدولة المغربية بسحب التطبيع واغلاق المكتب ديال الاتصال بالرباط. وتحية وشكرا لكم. ما تنسوش تتابعونا في قناة اليوتيوب ديالنا وفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد. ديروا j'aime الفيديو وبارتاجوا الفيديو مع أصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي.